السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان. احنا اليوم كنتواجدوا في السوق مدينة داخلة. عندنا جايبين البياسات اللهم بارك. واحد جوج ديال الخنيسي، اللهم بارك. باجي بغا الشاري. جوج ديال الخنيسي. واحد الشويجه اخرى ديال الخنيسي ها هي. واحد الكار اخر ديال الخنيسي ها هو. واحد الكار مع بنت والي. واحد الكيار اخر ها هو. اللهم بارك. هاد الشويجه ديال الخنيسي زوينه اللهم بارك. هاد الكيار تا هو زوين تبارك الله اللهم بارك. حميمات زوينين ديال الخنيسي تبارك الله. واحد الكيار ديال الخنيسي تا هو. الزوج اللي منا تما اللهم بارك زوين. هنا الخيار هذا زوين تبارك الله اللهم بارك. واحد البياسات ديال الكنار هما. الزوجة ديال البيروش اللهم بارك. ها الكنار هادو متاوي، هادو كلهم متاوي. هادو الكورة هما ديال الأخمرات. هادو بيروش كورة ومتاوي. شي حاجة زوينة اللهم بارك. جويجة ديال الزبرة ها هي. هاد الحميمات ديال الود المية خويا. هادو الرولو كله الرولو. هادو راه حميمات ديال الرولو كلهم رولو اللهم بارك. هما بياسات زوينين تبارك الله. كاينه جويجه قال لك هنا بولادها اللهم بارك. هادو كلهم ديال الرولو. هادو هنا راه كاين الفواياجور. هادو كلهم فواياجور. واحد الكير ديال العنيبر مع الندوه والكر ديال الخنيسي. اللهم بارك. هادو ديال الود المياه بياسات زوينين اللي بغى الموس ولا اللي بغى الكسيبه. هاد الخنيسي تكير زوين اللهم بارك. لا بشحال تكري البياسه كنهضروا هاد الفواياج بشحال تكري البياسه الفراخ. كاين ديال 40 درهم، كاين ديال 600، كاين ديال 500، كاينه قال لك 40 درهم 500 600 اللهم بارك. حميمات زوينين ديال الموس اللي بغى يذبح ولا اللي بغى يكسب ولا الله يسخر الامور. هادو راه ديال الرولو كيما قلنا. هادو كنار. خلي يا ولدي غيمشي الشانطه يضربوا الطوموبيل ديال مولاه. اللهم بارك. الا خصاتو شي حاجه مرحبا. واحد الكير تا هو راه هو. بلاتي وليدي بلاتي الله يرضيك. اجوي تبارك الله نقي اللي بغى ملخوت. هادو راه ديال الاخ محسن. هاد الخنيسي هادو والكنار هو فينا هو. والسوق راه حدا سعيد مول الدجاج. هو سعيد مول الدجاج. القهيوه الشوكه. المدرسه ديال الشهداء. مول الماطر. هاد مول البياس ها هو هنا. واللي بغى شي حاجه هو السوق راه باين. هو حدا السطوب حي السلام حي الحسني. في حي السلام حي الحسني. والاخوان هما كتشوفوا الناس هنا الله يسخر الجميع اللهم بارك. سعيد شي كلمه سعيد. عمرو معنا السوق راه قلنا لهم ذاك الحد. ايوا تا واحد ما تسوق
العادي ما السوق مزيان، خاصنا سوقنا في مدينه داخل السوق راه هو هذا، نبغى الناس يكملوا، راه كاين المساحه في عمار السوق هذا. هذاك الشيء اللي كاين. اللي عطى الله هو هذا. شي كلمه الاخ قرشي الله يحفظك. حميمات اخوان حدا دار الشباب، هي اللي حدا مدرسه الشهداء، هي هو اللي عطى الله هو هذا، اللي بغى السوق هو راه باين. الله يسخر الجميع. كراسي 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 اجي شي كلمه كراسي الحمد يا اخي احمد شي كلمه لهاد الناس. الله يسخر لهم اخويا السوق راه زوين، راه خاص الناس يزعمون ياك. يلاه يبيع ديما زاد يلاه. لا اله الا الله، لا اله الا الله. شي زوين تبارك الله. ضروري البدايه تكون صعوبات البدايه ضروري يا اخوان. لحقنا نهايه الفيديو، السلام عليكم.